اهلا وسهلا احبائي ومرحبا بكم في فيديو جديد. اذا هذا الفيديو غادي نخصصوه للنشاط الاثنان. اذا انت عارف المناعه ذات الوسيط الخلوي. اذا هنا غادي نتكلموا على مرض داء السل. اذا السل الرئوي او مرض داء السل الرئوي اذا هو من الامراض الخطيره واللي المسبب الرئيسي ديالها هو جرثوم او بكتيريا بالاحرى اللي غتسمى بعصيه كوخ. اذا كنرمزوا ليها ببيكا. اذا هذا المرض اذا العصيه ديالو كتسمى ببيكا. اذا هذا الداء السل اذا هو من بين الامراض اللي المسبب ديالو كيف قلنا جرثوم. اذا هذا المرض هذا تكلفوا به واحد الباحثان اذا كالميت وغيرا. اذا هاد جوج ديال الباحثان حدوا نوع اخر او نوع من هاد العصيه ديال الكوخ ولكن وهينه. ما معنى وهين؟ يعني انه غير ممرض. اذا وهذا النوع ديال عصيه الكوخ اللي صوبوا اذا سموها بي سي جي. اذا عقلوا معايا على هاد جوج ديال المصطلحات. اذا عندنا بيكا اللي هي عصيه كوخ اللي هي ممرضه واللي كتسبب داء السل، وعندنا البي سي جي واللي هو عصيه ديال الكوخ ولكن غير ممرضه. اذا غتسمى بنوع واحد. نفهموا داء السل وباش نفهموا هذه المساله ديال عصيه كوخ بيكا اذا غادي نقوموا بانجاز مجموعه من التجارب. اذا لاحظوا معايا هنايا التجارب ديجا كتبتهم لكم هنا في السبوره اذا باش ما نضيعوش الوقت في الكتابه. اذا غادي نقوموا بالتجربه الاولى واللي هي غادي نشتغلوا على فأر ا سليم. اذا هذا الفأر غادي نقوموا بالحقن اذا بيكا. اذا في الفأر ا اذا غادي نجيبوا العصيه ديال الكوخ غادي تكون عندنا في الابره وغادي نحقنوا بها الفأر ا. بعد ذلك كنلاحظ انه مات الفأر. اذا شنو السبب او الاستنتاج اللي ممكن نقول؟ اذا بيكا اذا فهو مولد مضاد. اذا عقلتوا على المصطلح ديال مولد مضاد قلنا كنرمزوا باي جرثوم اللي كيسبب ليا مرض معين او كيسبب ليا في استجابه مناعيه غيتسمى بمولد مضاد. اذا بما انه مات الفأر اذا هناك استجابه مناعيه اذا هناك موت. اذا مات الفأر اذا بيكا فهو مولد مضاد حاد. اذا لم يتمكن جسم الفأر من القضاء عليه. اذا بما انه مات اذا فجسم ديال الفأر ما قداش عليه. علاش؟ لانه لا يملك مناعه نوعيه ضدها. اذا هنا ملي كيكون عندي جرثوم دخل لي الجسم ديالي والجسم ديالي ما قدرش يقاومه كيعني ان الجسم ديالي ما كيتوفرش على مناعه سابقه لهذا المولد المضاد. علاش؟ لانه في الاتصال الاول كيف قلنا في الفيديو السابق. اذا هذه كتبقى عباره عن تجربه شاهده. التجربه الثانيه غادي نقوموا بحقن الفأر سي بلنفاويات تي. اذا هذه نوع اخر من اللنفاويات من غير اللنفاويات بي اللي تكلمنا عليها الحصه الماضيه او في الفيديو السابق، عفوا لان كنعتبر ان الفيديوهات ديالي عباره عن حصص. اذا بلنفاويات تي اذا قلنا لفأر بي ممنع ضد داء السل. اذا كيف قرينا في الفيديو السابق او تكلمنا على الكلمه ديال ممنع يعني انه شفي من المرض. اذا فأر بي اللي ديجا كان مريض بالمرض ديال داء السل وشفي منه مشينا خدينا اللنفاويات تي ديالو بطبيعه الحال غادي ناخذوها من الدم. اذا هاد اللنفاويات تي اذا لقينا اذا حقناها حقناها في الفأر سي. قمنا بالحقن ديالها في السي. بعد مرور مده معينه بعد ذلك قمنا بحقن بيكا اذا عصيه كوخ اللي مسببه لداء السل. اذا من بعد مني دازت مده زمنيه اذا لقينا بلي الفأر باقيه حي. اذا هنا غادي نقول ان الفأر اذا لم يصب بداء السل. اذا حصل الفأر سي على مناعه جاهزه. اذا بما اننا حقناه بلنفاويات تي اذا فهي لنفاويات جاهزه جبناها ليه من الفأر ممنع اذا وفوريه اذا عن طريق الكريات اللنفاويه تي للفأر الممنع ضد داء السل. نمشيو للتجربه الثانيه او الثالثه. حقنا الفأر دي بمصل الفأر. اذا كنا تكلمنا على المصطلح ديال المصل اذا اللي كيتوفر على مضادات اجسام. اذا هو عباره عن بلازما بها مضادات اجسام. اذا هذا المصل اللي فأر ممنع ضد داء السل. اذا مشينا خدينا فأر كذلك اللي هو ممنع من داء السل شفي من داء السل خدينا هذه المره المصل ديالو. اذا خدينا البلازما اللي فيها مضادات الاجسام اذا وحقناها في الفأر دي. بعد ذلك حقنا ببيكا باش نشوفوا واش غادي يمرض بداء السل ولا لا. اذا كنلاحظ انه مات الفأر. اذا هناك اصابه بداء السل. اذا المصل لا يوفر مناعه. اذا بيكا ما كيقدرش عليها مضادات الاجسام. اذا هنا
الاستنتاج ديالي غادي نقول ان بيكا ما كيقضيش عليها مضادات اجسام، وانما كيقضيو عليها اللمفاويات تي. اذا المصل لا يوفر مناعه جاهزه في حاله داء السل. اذا في الحاله ديال داء السل المصل ماشي او المضادات الاجسام ماشي هي اللي غتقضي على بيكا، وانما اللمفاويات تي. اذا كاجابه على السؤال الاول، فسر موت الفأر دي رغم حقنه بمصل الفأر بي. اذا هنا غادي نتكلم على ان داء السل اذا فهو له مسلك خلوي. اذا هناك نوع ديال المسلك الخلوي ماشي المسلك الخلطي كيف ما تكلمنا. اذا هنا ما كيدخلش لنا المصل، وانما كيدخلوا لنا اللمفاويات بي. إجابة، إن الوسيلة العلاجية ضد داء السل لا توجد في المصل، إذا فهي لا تنتمي للمسلك الخلطي. إذا كيف قلنا ما كتنتميش للمسلك الخلطي وإنما المسلك الخلوي. بالنسبة للسؤال الثاني، هل يتشابه دور اللمفاويات المتدخلة ضد بيكا مع اللمفاويات المتدخلة ضد مرض الكازاز؟ إذا هنا نتوما اللي غادي تجاوبوني. إذا كيف قلنا في المرض ديال الكازاز إذا كان عندنا تدخل ديال اللمفاويات بي. إذا واش هنا تدخل لنا اللمفاويات بي باش بقى لنا الفأر حي؟ اذا لا. اذا هنا عندنا اللمفاويات تي. اذا فاللمفاويات تي كتختلف على اللمفاويات بي. اذا اللمفاويات بي فهي تفرز مضادات اجسام بالنسبه لللمفاويات البلزميات اللي كنا تكلمنا عليهم سميناهم بلزميات اللي كتفرز لنا مضادات اجسام، بينما اللمفاويات تي اذا فهي عباره عن خلايا تهاجم بشكل مباشر. فهي تهاجم الجرثوم او الخلايا المعفنه بالاحرى. اذا مثلا شي خليه هجم عليها فيروس واصبحت خليه ميته اذا كتولي كتسمى بخليه معفنه. اذا هذه الخليه خصنا نطرحوا بها خارج الجسم، وبالتالي اذا ما خصهاش تبقى في الجسم ديالنا كيجيو اللمفاويات تي. هنا فين كيظهر الدور ديالهم. اذا كيقضيو على هذا النوع ديال الخلايا بشكل مباشر اذا دون افراز مضادات اجسام او عناصر اخرى. اللقاح، اذا هنا كنتكلم على لقاح البي سي جي. اذا شنو هو لقاح البي سي جي؟ هو عباره عن عصيه كوخ غير ممرضه يتم ادخالها الى جسم الانسان من اجل الوقايه من داء السل، ومن اجل الوقايه من الاصابه وتجنب الاصابه بمرض داء السل. اذا من بعد غادي نجي لكم هذه الفقره ديال التلقيح وغادي نشرحوا مزيان شنو كنقصدوا بعمليه ديال اللقاح او التلقيح. اذا نجيو دابا الفقره ديال اصل الخلايا المناعيه والتعاون الخلوي. اذا ملي كتجينا هاد اللمفاويات تي و بي ولا البلعميات، اذا كل هاد الخلايا الدمويه كلها كتجي من خلايا اذا فين كاينه هاد الخلايا الام؟ في النخاع العظمي. اذا في النخاع العظمي كاين عندنا خلايا هاد الخلايا الام يا اما كيوليو عندنا اللمفاويات تي اللي النضج ديالها كيتم في الغده السعتاريه، اولا كتعطينا اللمفاويات بي يعني بلزميات اللي النضج ديالها في النخاع العظمي. بينما اذا عندنا نوع اخر اللي هما الخلايا متعدده النواه، وكاين عندنا النوع الرابع واللي هو وحيده النواه ملي كنتكلم على بالعمليات الكبيره. اذا انطلاقا مما سبق كتلاحظوا ان اللمفاويات تي واللمفاويات بي اذا جوجهم عندهم نفس الهدف، هو الدفاع عن الجسم اذا او قتل هذا المولد المضاد. اذا تهديم و اذا الهجوم على هذا المولد المضاد. اذا جوجهم عندهم نفس الهدف وبالتالي خص يكون بيناتهم تعاون خلوي. اذا هنا كنجيو للفقره ديال التعاون الخلوي، وما نساوش البلعميات اللي في المناعه الطبيعيه اذا كذلك حتى هي كتعاون مع اللمفاويات تي ومع اللمفاويات بي. كيفاش كيتم هذه العمليه؟ اذا عن طريق هاد الخطط. اذا اول حاجه ملي كيدخل لنا الجسم ديالنا جرثوم معين، اذا اول عنصر كيتلاقى معاه هما البلعميات اذا اللي كيتم الانسلال ديالهم من الشعيره الدمويه. الا رجعتوا معايا الفيديو السابق غادي تشوفوا هذه المساله في الجرح. اذا البلعميه اذا فهي تتعرف على المولد المضاد. ملي كتعرف على المولد المضاد كتعطيه لواحد النوع من اللمفاويات اللي غيتسمى باللمفاويات تي 4 تي 4. اذا هاد اللمفاويات تي 4 كيتم التنشيط ديالها من طرف البلعميات. اذا ها هي عمليه التنشيط من البلعميه تي 4. اذا هاد تي 4 شنو كدير؟ كتعرف على المولد المضاد حتى هي، ومن بعد هي كتحدد واش تعطيه اللمفاويات تي ولا اللمفاويات بي. اذا نعطاتو اللمفاويه بي اذا
هي ديك الساعه المولد المضاد ها هي عطاتها المولد المضاد، اللمفاويه بي شنو غدير؟ اذا كتبدا كتكاثر كتصوب لمفاويات بي ذاكره وكتصوب بلزاميات بي ذاكره من اجل المناعه الذاكره، يعني من اجل الذاكره المناعيه، وبلزاميات من اجل انتاج مضادات اجسام. الا كان هذا المولد المضاد ما غاديش تقدر تقضي عليه اللمفاويات بي، اذا هنا كيتعطى اللمفاويات تي، اذا كيتم التنشيط ديالها هي اللمفاويات تي كتصوب حتى هي كتكاثر الى لمفاويات تي ذاكره، الى لمفاويات تي غنسموها قاتله. اذا لمفاويات تي قاتله قادره على اذا قتل هذا المولد المضاد. وما نساوش ان البقايا اللي او الحطام ديال هذا الجرثوم هذا كذلك خاصنا يعني نطرحوه، خاصنا نتخلصوا منه. اذا شكون اللي كتكلف بهذه المهمه؟ اذا هي البلعميه الكبيره. اذا هنا كيتم اعاده تنشيطها من طرف اللمفاويات تي 4 من اجل التخلص من الحطام ديال المولد المضاد. اذا بهذه الطريقه كاين تعاون خلوي بين جميع الخلايا الدمويه، وبهذه الطريقه كتكون عندنا مناعه طبيعيه ومناعه نوعيه.